السلام عليكم ورحمة الله أخواتي الكريمات. اليوم إن شاء الله نجيب لكم واحد الوصفة اللي الحمد لله بفضل الله لقيت الشفاء بسببها. ربي شفاني بسببها الحمد لله. عانيت كتير مع الكحة في هذا الفصل ديال الشتاء، ولكن من درت هذه الوصفة الحمد لله خفت عليا الحمد لله. الشكر لله دائما. كتمنى من جميع المصابين والمصابات بالكحة الشفاء العاجل إن شاء الله، وجربوا هذه الوصفة إن شاء الله تنفعكم بإذن الله. عندنا كأس من الحليب، بعض الشيبة اللي باللغة العربية سميتها الشويلاء، وعندنا ملعقة صغيرة من العسل للتحلية فقط، اللي ما عندوش يمكن له يستغنى عليها. إذا فوق النار ناخدو كأس الحليب، نشعلو عليه النار ونخليوه يغلى مزيان، ومن بعد غنضيفو له الشيبه. بعد ما الحليب وصل لنا لدرجه الغليان نضيفو له الشيبه، نخليوها مزيان تطلق فيه، لان تقولك الاعشاب ما خصناش نغليوها، لذلك خلينا حتى يغلى الحليب بوحدو، عاد ضفنا عليه الشيبه. نضيفو له ملعقه ديال العسل، خليوها حتى تذوب مزيان. نتركوهم الان باش يتطلق فيه مزيان، ومن بعد ننزعو داك الشيبه ونشربوه بالشفاء العاجل ان شاء الله لكل مريض. لانني فعلا كنت جربت العسل، جربت الليمون، جربت الكركم زعما، ولكن الحمد لله في هذه الوصفه لقيت الشفاء الحمد لله. خاصكم تتبعوها تقريبا شي 4 أيام، وإن شاء الله ربي يشافيكم ويشافي جميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله.